الشاعر نمر بن صنة العتيبي، ونترك التقديم للشاعر خلف بن هزال. مساكم الله بالخير جميعا. هذا شاعر غزلي نمر بن صنة الحافي العتيبي، وعنده قصائد غزلية رقيقة، ونطلب منه أول قصيدة من ثلاث القصائد اللي بيسمعكم اياها، وكلها قصاد أذناب جربيع بس حلوة. فقصيدتها الأولى فيها غزل ويثني على خالد السديري، فنحب أن نسمعها من فمه. تفضل يا نمر، اقرب جاي. أثني على خالد السديري، أثني على خالد السديري على ما فعل معي، وكل الخبر فعله اللي في قريب الدين. أنا أحمد لله من بالسهالة، عاش الأمير اللي جمعني بخلي، روح مراسيله وقدم حلاله لولد من قومتي ما حصل لي. أنا الدريد سوى ردكني حباله، هي عادته ما هو باغ انجزلي، وردي على هداج مرد الثماله، ابو فهد حامي عقب المتلي من صكته بقعه، تعنذ بقالت سنه على روس الجبال، متعلي ضارن على السايد، وفكت اشكاله يفك مشكل قالت ما تحلي لا الخالد، ما يدور بداله عزل هني قبل خالد مولي، ما كل مين ضاري الا الجماله، ولا كل مخلوق جنبه يسلي، غار اللي جيته يسرك ظلاله، وغار تجيها الشمس ما فيه ظلي، والله ثم والله بعزة جلاله، مابور في معروف أمير فطلي، والله لو تخدم عيالي عياله ما الحجز خالد، على ما فعل لي من برب المعروف، سنه زماله هذاك سنه واحده ما يصلي. نبي الغزلية اللي توصف عشيرك على الفرس وعلى الناقة الشقعة. أنا ما عندي إلا هالوصف. أي الله بس. قلب المقرب عندي يا عيال. اقرب أنت، اقرب اقرب اقرب. إيه. سلموا لي على خلي سلام تثير، يا طروش تردون الخبر صوبها، علموها ترني من هواها خطير، عينها صوبت لي وش مطلوبها، عين خرش تهزمتونها للمطير، قرنسة في بحرها، قرنسة في بحرها تو ما جوبها يوم جت من بحرها، ما عليها نجير طرحت الهارب المغلوب، عدروبها صوبتني برمش العين، قمت استدير جنبتني من العربان، ودروبها شبه وضحا في ذات ما ضربها البعير، علق الراعي المصلح دبدوبها زرن هذي شقرا عقب صح النذير، تنهض حق ما شرع بعرقوبها، لا تنوم سب قلبي يا الغزال الصغير منك عيني وتبدي، ما انقضى نوبها يوم قلت لي الحين انا خيت الامير خابره يعطي الاجواد، ما جوبها قام لي صام للهده وحظي كبير طاب نومي، بعد ما راح مندوبها احفر القبر ما بين النهد والضمير اللحد في حشاه والتفن ثوب. والتفن ثوب صح لسانك. طيب بعد نبي لا تواجهت انا ويا حسين الطبيعه لو على الشوك كنا في وتيل الامامه. اي نعم. ايه. العرب تتبع الوسمي وقلبي ربيعه، شوفت اللي جاني تنس لسانه، يوم طاح الغطا ضقت علي الوسيعه، الله اللي عصمني بالحي والشهامه يريش العين، لا ترضى علي الهزيعه سيف قلبي تنو مصبح، وتفضى كمامه ما عاد اعطيت احد قبلك، وقلبي مبيعه والله اني مبيحه، لو تقوم القيامه ثاني الزين، ما يرضيك حكم الشريعه يسحبونك الديوان المظالم، ارغامه لا تواجه انا ويا حسين الطبيعه لو على الشوك، سنه في وتيل الامامه يا عنود انت برك في علو القضيعه، حادث للقصايم صوت راعي قهام. صح لساني. اخذوا من هذا. شكرا شكرا للشاعر خلف بن هزال، وايضا للشاعر نمر بن صلاة العتيبي.